السلام عليكم في فيديو جديد. هذا الفيديو غادي نحضر لكم واحد الكيكه بلا كريم ديال الحامض. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. غادي نحتاج في المقادير كاس ونص ديال السكر سنيده، ونص كاس ديال الزيت، وجوج كيسان ونص ديال الماء، وربعة كيسان ديال الطحين، وجوج معالق كبار ديال الخميره، وربعة كيسان ديال الطحين ما يعادل 360 غرام، وجوج ساشيه ديال الخميره. غادي نكبو كاس ونص ديال السكر، بيد ما الكيكه كطيب غادي نحضر الكريم ديال الحامض. غادي نحتاجو في المكونات 50 غرام ديال الزبده، وكاس ديال السكر سنيده، وكاس ديال عصير الحامض، وجوج بيضات. غادي نفخد جوج بيضات هنايا، غادي نكب هنايا جوج بيضات، وكاس ديال سنيده، فوق النار مع التحريك المستمر. نخليوها في العافية حتى تعقد. ملي كطيب وكتعقد عاد كنزيدو الزبدة. بعد ما طابت الكيكة دهنتها من الفوق بالكريم ديال الحامض، وانا بغيت نزونها بهاد نزينها بهاد السمارتيز، والتزيين كيبقى اختياري. هاو الشكل الاخير ديال هذا الحلو ديالنا. نتمنى انها تكون عجباتكم، وما تنسوش تضغطوا على زر الاعجاب وزر الاشتراك.